السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بألف خير إن شاء الله. كيف كنوعدكم مشاهدينا الكرام ديما بالجديد بالنسبة للشقق اللي كيتواجدوا في سيدي رحال الشاطئ. مشاهدينا الكرام، اليوم نقدم لكم شقة ديال 36 منيول بصالون، بجوج ديال البيوت، بكوزينة وحمام. L'entrée مشاهدينا الكرام هو هذا. مازال متوفر ال rez-de-chaussée وال premier وال deuxième، يعني ستة الشقات في المجموع. في كل étage عندنا جوج ديال الشقق على بركة الله. L'entrée هو هذا، عندنا باب blindé. على l'entrée كنلقاو الغرفة الاولى، بيبان عود، زليج 60 على 60 compacto، صباغه الحيط صباغه الخيال، الريدوات عندنا électriques. يعني شقه باش تلقاها في سيدي رحال قريبه للبحر بالثمن ديال 36 مليون، في صراحة مشاهدينا الكرام راه همزه. الصالون هو هذا، مخدوم ب LED و les spots، جا simple، وصباغة الخيال في الدار كاملة، اللون الابيض اللي جا رائع تبارك الله، ودار اللي جات مهويه و deux faces. مشاهدينا الكرام، ما عندكش la cour، يعني شقه جات deux faces. La salle de bain هي هذه، مازال غير بعد اللمسات ان شاء الله بالنسبة لل sanitaire يركبوا وتكون واجده. الغرفة الثانية هي هذه، مازال غير ال sanitaire مشاهدينا الكرام يركب ويدوزوا الناس ديال ال ménage. التيترات جاهزين، التسليم في الحين. يعني اي استشاره مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. هاد الشقة راه بصراحة راه غالبا فاش كتلقى بهاد الاثمنه قريبه للبحر ب 36 مليون، يعني بصراحة راه ثمن مناسب مشاهدينا الكرام. Cuisine اللي جات équipée ب la plaque، الفران، la hotte، جات مهويه، يعني شقه ديال deux faces كتجي رائعه. هنا على الشراجم مشاهدينا الكرام باديه تجزئه وحده اخرى، ولكن هنا فين كيبانوا لكم النخل يعني تكون جرده، هنا ورا الدار كاينه جرده، مساحة خضراء. يعني شقه deux faces مشمشه بالثمن ديال 36 مليون، بصراحة راه ثمن جد مناسب مشاهدينا الكرام. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم مشاهدينا الكرام. اي استشاره مرحبا بالجميع. بالنسبة لرقم الهاتف ديالي 06 78 78 45 61. شكرا على المشاهده. اللي مازال ما مشتركش في القناة يشترك ويدعمنا باش يوصلوا الجديد، وكنتمناو تكونوا بخير ان شاء الله.